راح اسوي لكم اكله ب2000 دينار بس تخبل. شوفوا هنا أنا جبت باقله وجبت طرشي. الباقله طلعت ب1000 وربع، يقول الدولار صاعد وما ادري شنو، كم ربع، يلا ترهم. جبت باقله وترست قدر بيه ماء على مود شنو؟ من نخلي الخبزة تنقع. شوفوا، ما لكم علاقة بالمطبخ لان اهلي نايمين، يقولون يوم واحد رجب صايمين، يعني راح اسوي ريوق بيدي. جيب خبزه من اهلك مرتبه وببلاش، اي شيء ببلاش. طيب هسه شو تسوون؟ تجيبون الخبزة تكسروها هنا، تجيبون ماعون، من يتنقع الخبز يشيلوه كلياته، بس على كيف لين مرد. شو اسوي؟ افلس الباقله. شوفوا، ويلي حارة. نروح نبوق بيضة من الثلاجة، ما طول نايمين. وين البيضة؟ يا الله، خلي دورة خلي دورة.